فوالا بون اون اتاك لو طون اديسيونيل طون ميو الحمد لله، حيت كاين بزاف د الحوايج، ما يتقالوا، كاين بزاف د الحوايج ما يتعاودوا. و فريمون تري غافي باش نشوف هاد لي تيموانياج كيما قلت لكم، وهاد لي بيرسون ولي بيرسوناليتي ولي شامبيون لي انسيان جوور. اي دابا عندهم دوطخ بيان سور دوطخ فونكسيون اللي تعاودوا لينا ان بو على حياتهم افيك بوكو دو ديزونس افيك بوكو دو سامبليسيتي. وتنشوفوا عاوتاني لي زيستوار كيما قلت لكم، كل واحد عنده الباركور ديالو، كل واحد عنده لا ديفيكولتي ديالو، كل واحد عنده واحد المسار. ولكن encore une fois تنقولها ونعاودها، c'est la passion, c'est l'objectif que tu te traces في le début de ta carrière هما اللي تخليوك تتبقى هذوك لي بروبليم ماشي ما تحش بهم، ولكن في بلاصه ما يضروك تيعاونوك. الوغ كما وعدت الطريق غادي دابا نشوف حشدادي واش معانا، حيت بغيتو يدير لنا بتي تيموانياج على سي طريق. غنشوف سي حشدادي سي محمد بيدمون، عاد نرجعوا للطريق نشوف عليك واش فطر. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا مراد، لاباس عليك؟ كي داير؟ الله شوف يحفظك. غادي نقول لك برافو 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 الله برافو. يحفظك. شكرا. سانسيرمون سي اكسيلون. انا شكرا، بارك فرحان الله لك، فيك. الله يحفظك. فرحان لك بزاف بزاف الله بزاف. يحفظك. شكرا. وكنتي شوف قد فم قد الدرع، قلتي لي غدا غتعرف، انا غدا غنصيفط لك ان ميساج وغنقول لك اشنو كاين. والحمد لله انا فرحان لك الحمد بزاف. لله. دونك الله يحفظك. ان شاء الله لا بولون امتى ان شاء الله غادي تلتحق بال نورمالمون في لوي جويي تري بيان تري بيان. نورمالمون. ولكن دابا المشكل اللي كاين هو دابا نورمالمون قطعت البي في لو 17 جوان، ولكن دابا عيطوا لي قالوا لي اجلوها لو 22. تري بيان. دونك جوسكا هذاك الوقت لي غتبقى فرونتيير تما. دابا لحد الان مازال ما عارفينش فوقاش يحلوا لي فرونتيير، تري بيان يقدروا نبقاو هنايا حتى لشهر 8 ما تعرفش. تري بيان. دونك ما كاينش شي بروبابل روتور للمغرب عاد قبل ما تمشي لبولون. لا ما يمكنش حتى خاص الفيزا، راك انت عارف وي الفيزا. بيان سور بيان سور. ايوا شوف حنا فرحانين لك بزاف، الله يحفظك. ميرسي، بارك الله فيك. وفرحانين لك الناس اللي البارح تبعوا معنا بيان سور الحلقه كامله، وكان عندها فريمون بزاف ديال الاقبال. وبيفيدامون كاين اللي كان تيعرفوك، كاين اللي بزاف اللي ما كانوش يعرفوك وعرفوك. ولكن الحاجه اللي جاتني اليوم في الاخبار، قالوا لي السي محمد شتادي قال لي كيدير الشعر. قال لي تيدير الشعر، قال لي تيدير الشعر. وشوف قبل ما نلتحقوا بطريق غادي تقول لنا شي مقطع كتبتيه وعاد نطلقوك. حيد علينا الفولي، حيد علينا السبور، حيد علينا كل شيء. زين سير. تفضل نبدا دابا. سير يلا بدا. وضحكوا عليا. لا والله ما نضحكوا عليك. شوف دابا حيت طريق تيتسنانا، وبغيتك تقول انت شي كلمه في حقه، ولكن قبل غادي تقول لنا شي مقطع كتبتيه ولا والله شي. الا حرجتينا اخويا مراد. واحد شوف غير قول شي واحد يهضر بلاصتك وحرك فمك. حرك الشفايف. سير سيدي نقول زين تفضل. جلست على مكتبي والقلم في يدي، نسيت أن القلم جافاه المداد. كتبت أول كلمات الحب والغرام، كلمة تتداولها ألسن الأحباب. وفجأة تضاربت خططي وأفكاري، وصرت أسير الحيرة والانتظار. كلمتها فقالت إليك عني وانساني، فلا أنت بالرجال الشجعان. قلت لها والحسرة تملأ قلبي ووجداني، أحبك حب الحمير للآثام. برافو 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 سوبر. شوف هاد الناس اللي تيتفرجوا فينا عاوتاني بغيت دي زابلوديسمون فريمون. ماشي تصفر، ماشي تفقوا عليه، فريمون الله يهديك. كلمتها. ان توكا فيليسيتاسيون. اوقات الفراغ ما كتحاول تلمس ديك اللغه العربيه. مزيان. وعرفتي شكون اللي بيع بك؟ عرفتي شكون اللي بيع بك؟ تكون بوشرا هذه لا بريزيدونت، هي اللي بيعت بك. قالت لي تو تو في، ولكن ما خديتيش عندي لافورماسيون، كنت نقول لك حاجه اخرى. والحمد لله كنت كنغني الراب. شي واحد بقيت غنيت الراب، قالوا لي حتى هي، حتى هادشي قالوا لي، قال لي هذاك الشيء.
حيد داكشي من اليوتيوب بحكم الاسلام وكذا، حيد داكشي من سيغ. اليوتيوب. ايوا شوف كل واحد تيشترك وكل واحد فين تلقى راحته، هذا هو اللي كاين. بصح بصح بصح. سي محمد معنا اليوم، معنا اليوم طارق شهاب حتى طارق شهاب هو والمحمديه، راه سمعتيه ولا كنتي تفرج فيه، سمعتي حتى هو ان بو سون هيستوار وداك الشيء، شي كلمه في حقه قبل ما نلتحقوا به. شكون اللي كاع ما كيعرف طارق شهاب؟ آه. فكما سمعتي راه اي واحد سبحان الله العظيم، اي واحد تيوصل للنيفو اللي بغا هو يوصل ليه ولا الحلم ديالو كيمر بزاف ديال الصعوبات، اكثر هي السبورتيف. لي سبورتيف ديما كتجيهم ديك لي بليسيور اللي ما خصهاش تجيهم تري بيان. الوقت اللي خاصو هو يكون فري. وي الحمد لله راه غني عن التعريف. راه الباركور اللي دار في سويسرا راه ما شاء الله ما شاء الله. وشكون غادي ينسى 2004؟ اكزاكت ينسى 2004؟ شكون غينسى؟ ما غينسى. اكزاكت. فكنشكروه. كنتي تتفرج فيه في الشباب في محمديه 2004 مره كنت كنمشي ملعب باشر، مره داكور كنمشي ملعب باشر بحكم كان دخل فلوس، كنا كنهزوا الباب باش ندخلوا فابور. شوف حتى هذيك لا فورماسيون ندوزو على حسب لا فورماسيون. موسكولاسيون صحاتنا شويه. داكشي اللي كاين كنتمنى ليه التوفيق في التتمه ديال الحياه ديالو، والله يوفقه والله يدير ليه اللي فيه الخير. اللهم امين. وحتى حنا تنتمناو لك، راك سمعتي حتى هو هذاك الكلمه اللي قال في حقك، نتمناو لك ان شاء الله بوكو دو ريوسيت. وحنا دابا شوف حنا غنبقاو دايرين لك لا جوميل فين ما مشى. انا معاك مراد. الله يوفقك شكرا. وسلم على العائله، وان شاء الله نبقاو بيان سور نبقاو على الاتصال ضروري ان شاء الله. ميرسي بوكو. ميرسي محمد. ميرسي. تشاو. شكرا. دونك كيف ما شفتوا هذا سي محمد الحشتادي اللي كان دونك معنا البارح، واليوم عاوتاني هو هنا بور نو كونفيرمي بان ان شاء الله غيلعب بولونيا العام الجاي، وحنا افيك صدق بكل قلب وزعماك اون لونكوراج تري تري فور. وان شاء الله نشوفوا عاوتاني فا ايفولوي في دي شامبيونا ان شاء الله تري تري امبورطون. كيما شفتوا البارح درنا على الشامبيون ديال قطر، المهم داك الشيء فنلند فرنسا بارتو. سي طارق اون اي ريبارتي بور لا troisième heure. سمعتي شنو قال بارك الله عليك. بارك الله عليك. الله يوفقك اخويا سي محمد ويسهل عليك. وانت راك ولد الناس، وكما قلتي شوف اي واحد كيخدم يكون على يقين غيوصل. لان كما كتعرف وكيعرفوا الجميع هو ان راه يسيفي با دافوار لي كاليتي. راه دابا لي غران زونترينور بليتو لي غران فورماتور كيقول لك اعطيني ان جوور افيك ان بو دو كاليتي مي بوكو d'envie de volonté. Je peux faire un bon joueur. Par contre, tu me donnes un joueur avec beaucoup de qualité et qui n'a pas de volonté, c'est très difficile de faire un joueur. Et c'est ça la différence. C'est ça la différence. حنايا وهادو مسائل اللي خاص الانسان نبغي. اسمح لي سي مراد. لا بازي. لوبجيكتيف من هذا الشيء كامل هو ان نعطيو الافاده لهاد لي جون والناس اللي كيشوفوا، كل واحد يقدر يوصل هاد المعلومه. هو ان خاص الانسان يعرف لي كاليتي ديالو، وكل واحد كيقول راه كما كنقولوا رحم الله من عرف قدره. كتعرف لي كاليتي ديالك وكتخدم عليها وكتلعب عليها. بيرسونيلمون جافي با لي كاليتي ديال الباصير ولا لي كاليتي ديال البهجه ولا لي كاليتي ديال كنهضر لك على الناس اللي كانوا معايا هذيك الساعه. ما عنديش لي كاليتي ديالهم، ولكني جي كومبونسي سا باغ لو ترافاي et le sérieux et la discipline. Parce que n'importe quel entraîneur كتعطيه دو جوار اوكي يقدر يكون un joueur un peu plus fort que l'autre, mais il est pas sérieux, il peut rien construire avec celui-là. Il préfère l'autre qui est un peu moins fort et qui il va donner satisfaction, et sur lui il peut construire quelque chose. Bien sûr. Et c'est ça, il faut travailler, il faut croire à ses qualités, il faut bosser. Ou donc les obstacles, bien sûr il faut les dépasser. Il faut pas dire j'ai un problème. J'ai un très grave problème, celui de l'hernie discale. راه زكي قال سي فان كارير. حيت زكي كان ديك الساعه في شباب محمديه قال سي فان كارير بور لوي. والرعد الله يرحمه اون فوا زكي مشى il m'a convoqué la semaine le week-end d'après avec lui comme remplaçant, et on est allé jouer à Lyon contre le Massira. Il m'a fait jouer titulaire. J'ai marqué le but de la victoire.
اي لا كارير سي رولونسي دو نو. عاوتاني سبحان رونونسي. الله راه il faut croire il faut aller jusqu'au bout. وانا الا قلت لك اخويا مراد et c'est bien que les gens le sachent c'est que في لا بيريود اللي درت فيها انا لوبيراسيون وراه الاخت اللي كانت معنا فوزية منجي. il va comprendre que il comprend bien ça c'est que راه من مورا لوبيراسيون راه لا سوفرونس elle était 2 fois انتونس plus بليز انتونس. بليز انتونس اكزاكت سي كو ديجا خاصك تنوض بالعبار تنوض من بلاصتك بالعبار زايدو سا دوا اتر ميليمتري تنعس على جنبك اليمين تبغي تنزل الفو يوتيليزي لو كود لو بغا لي بيي الفو لي فير ديسوندر لي جامب الفو لي فير ديسوندر ترانكيلمون توقف خاصك تبرك ظهرك يكون مقاد même pour regarder la télé même pour aller aux toilettes il faut rester droit c'était une grande souffrance mais j'avais toujours devant moi انا يلاه لعبت 2 ans كنت واقيلا يلاه لعبت عامين في شباب محمديه بديت جو بونس 94 95 اي جي في لوبيراسيون 97 في لو موا دو جويي يلاه عامين ديال لو فوت كومون سا كاع هاد لو طرافاي اللي درت وهذا باش توصل وما لهادشي نقدرش هذا. نكمل لا كارير ديالي اي سي فري كو ا مومون دوني اخويا مراد والله العظيم جو دوموندي الله كنقول يا ربي نقدر نوقف على رجليا شويه ونلعب واخا عام ولا عامين ندبرها غير على فلوس باش ندير شي حاجه اللي نقدر ما غنقدر دابا لا نهز الثقال ما نقدر ندير شي طرافاي اللي تكون فيه تماره ما غنقدرش ولكن اللي كان قدامي خصني نرجع نلعب خاصني نرجع نلعب كان ديك لا فولونتي باش النهار اللي غادي نمشي لا سويس كنت كنقول لذاك الماناجر اللي كان داني كنت كنقول ليه شوف غير وصلني تما والله ما غتندم قسما بالله سي مراد الا كنت كنقول ليه هكا كنقول ليه غير شوف ديني ندير تيست انا ما غاديش نقول لك انا شريني بالفيديو ولا دوك المونتاج ولا ديني وما غاديش تندم. نهار اللي مشيت تخيل سيتي لو موا دو فيفري راك عارف سي افراد كنار اللي كاين تما راه لا سويس كاين الشمس سخونه الحال تبارك الله لي تيغا بحال لاعب شي شانطي هو غازون ولكن سي جولي سي جولي سيتي بحال هذاك ديال الكرم بيغ والله هذا ديال الكرم او سي بلا هذا راه عندك داك الشواقر طالعين والغازون واقف وخاصك تلعب وخاصك تدوا مونطري لي كاليتي وهذا و جي ريان لاشي لا بروميير ميطون قال لونترينور سيتي جيلبert غريس ان فرونسي اللي كان شامبيون دو فرانس جو بونس في 98 ولا دا لا كوب كاس فرنسا مع ستراسبورغ ودوزت لا بروميير ميطون دار عند الماناجر قال لي مانون اون بو ترافايي اونصومبل مي درت ان غران ماتش الامور مشات مزيان الحمد لله. كنت بديتي في زوريك بديتي مع زوريك اف سي زوريك غادي كنديروا لا فيزيت ميديكال قلت هنا صافي هنا غادا توقف لافونتور لان سي فري جي ريوسي في لو كوتي تكنيك ولكن ملي غنجي كوتي ميديكال غيلقاوني داير هاد لوبيراسيون راه سا بو تو بلوك غادي نتما وداك الماناجر كيقول لي شوف انا كنقول بخير شوف انا عندي لوبيراسيون وهذا راه كنظن راه يقدر سا بو بلوك كيقول لي ما تقولش لهم راه عندك لوبيراسيون واش راه شوف الفوا اتر سيريو راه الله هو اللي جابني هنايا ما جبتينيش انت ولا الاخر قلت ليه لا مكتب الله راه غادي ايفيكتيفمون وصلنا لو ميدسان كيبدا كيعمر لافيش كيسولك اشنو عندك فين عندك بروبليم قلت له ودي راه ما عندي حتى مشكل ابار لو بروبليم ديال ليرني ديسكال قال لي امتى قلت ليه في لا بيريود فلانيه كنت ديك الساعه 2001 صافي سيتي بريسك 3 ans et demi باش درت لوبيراسيون ولعبت وهذا قلت ليه فوالا راه الوقت اللي درتها كونترول هذا النهار بدا كيدير لي التيست هذا سالينا والله الا كاع الايات اللي حافظهم قريتهم هذاك النهار تيلمون مخلوع كتقول راه ما فهمتي هنا ديجا الناس شي وحدين كانوا كيقولوا راه غيمشي ويرجع على قبل ظهره مني سالينا بركت قدامه في البيرو هو يشد الورقه ديالو طق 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 دار سيناتور كاشي هو يقول لي مسيو شهاب vous êtes assuré à 100%. Pour nous, il n'y a aucun problème. L'opération ديالك مزيانة كل شيء مزيان. واو. Bienvenue au club. باش حسيتي في ذاك الوقت يا طارق؟ والدموع حبستهم بزز حابس الدموع. اشنو بان لك بين عينيك ذاك الوقت من غير الدموع؟ اشنو يبان لك بين عينيك
اشنو الحاجه اللي فكرتي داك فيها؟ داك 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 الشيء كامل اللي داز قبل ما نوصل لسويسرا، كل شيء داز قدامي، لا كل سوفرونس شيء داز كامله. قدامي. لانه بصح كتقول ما يمكنش انني آه. توصلت لكل شيء كيقول لك سالا لا كارير، كل شيء حبس. ولكن شي واحد ينفعل معك مزيان في هاد لا فاز هذه، هي فوزيه كاينه كما قلت لك، وهي اللي واقيلا حاسه اكثر منا كاملين بلا ديفيكولتي اللي دزتي منها. بحكم انها قريبه كاينه من بيان سور بيان سور. انا الدومين وهذا آه. تكون عارفه بلوس. لانه بيني وبينك ديك الساعه تخيل اش كنقول حتى هذوك الناس اللي وقفوا معايا اللي كان منهم دكتور بوغوس وكان كيقلب غير باش نوض نتمشى على رجليا ماشي باش نلعب الكره، كنقول حتى هو غيكون فيير. لا بروميير دي شوز مصطفى انني مصطفى ابو رضا الله يجازيه بخير، ابو علي، لو ميدسان نهار اللي ساليت لوبيراسيون قلب ليا انا متكي يلا فقت من البنج، كيقلب ليا ديك لا سونسيبيليتي ديال لي زورتوي ديالي وهذا، حرك رجليك حرك لاشفي هذا، قال لي سي طريق على سلامتك، لوبيراسيون راه نجحات 100%. كل شيء جا قدامي في هذاك لو مومون، كل شيء جا قدامي، ومن تما صيفط ليه امو، عيط للدكتور بوغوس قلت ليه غتعطيني لادريس ديال البروفيسور بوستا اللي ما غنساهش حتى هو، وصيفط ليه امو، وعيط للدكتور بوغوس قال لي راه طارق صيفط لي امو من لا سويس. سي مانيفيك. فريمون الحمد لله الحمد لله كان الحمد لله والشكر اللهم لا. الحمد لله. دونك اف سي زوريك بروميير جو سي با واش هادو هما لي توني ديالهم. انا جو باسي واحد لي فوتو وقول لي واش هي لا فوتو ولا هذه اف سي زوريخ اكزاكت. فوالا اف سي زوريك. دونك هنا مع اف سي زوريك الكلوب الاول. وي بقيتي معاهم كمان بون بو طون اف سي زوريك منين وصلتي؟ دوزت معاهم 3 ans et demi مع لو اف سي زوريك. وصراحه سي مراد دوزت من احسن لي بيريود ديالي في الكره، وحسيت براسي هذاك لو كلوب بحال مون دوزيام كلوب ابخي شباب محمديه كي مون اكويي لو بوبليك، باسكو سيرتو وصلت لو بروميي ماتش، وصلت انايا لو ميركودي، كان عندنا ان ماتش دو كوب ديال لا كوب سويس لو سامدي. On a gagné 4-0 et j'ai marqué le quatrième but. Mon premier match, j'ai réussi à marquer le quatrième but alors que j'étais défenseur central. L'intervention, j'ai intercepté le ballon, j'ai joué sur un joueur. J'oublierai jamais avec l'action. بصح اول حاجه دازت بديت بها لا كارير ديالي اوفيسيال مع اف سي زوريخ، وعطيتها لان جوور et j'ai fait le dédoublement مورا عطاني البالون et je suis parti face au gardien. ماركيت هذاك لو بوت وبدات لا كارير بلا ميور مانيير. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. دونك بقيتي تماك في زوري ديك الساعه كنتي سيليباتير ماريي كي كانت لا سيتواسيون ديالك؟ انا تزوجت في شهر 7 ومشيت لسويسرا في شهر 2 تزوجت شهر 7 2000 ومشيت لسويسرا شهر 2 2001. صافي ميم با 6 mois دو مارياج مشيت الحمد لله. ومراتي وصلت عليا ابخي 2 mois et demi، لان هذيك لا بروسيدور باش يصوبوا لها فيزا دو ريزيدونس ça prend un peu plus de temps qu'un visa normal. Bien sûr. Qu'un visa normal. Alors وصلت عليا وبدات ديك الساعه لا كارير مع une deuxième carrière مع الاف سي زوريخ اللي دوزت معاهم صراحه 3 سنين ونص اللي كانت زوينه، وكنت بغيت نبقى في هذاك لو كلوب لان كان في لا ديرنيير سيزون جوست افون كو جو بار كان جا لوسيان فافر لونترينور دو بروسيا دورتموند، هو اللي كان لونترينور ديالي تما. وهذاك لونترينور كان في 2002 جو بونس كان شامبيون سويس افيك سيرفيت جنيف، وكان بغى ياخذني من اف سي زوريخ ياخذني لسيرفيت جنيف، ووقعوا دي بروبليم وما يسرش الله. الوغ ديكو تلاقينا في اف سي زوريخ. النهار اللي بغيت نمشي صراحه لو ديريكتور سبورتيف الى ما جيري لو دوسي ديالي. انايا جي سانسيرمون انا جي توجور جي ريسبكتي لونغاجمون ديالي مع لو كلوب، وهذا بلو كونطرا اللي مشيت بها ان كونطرا اللي متواضعه،
Mhm. ولكن مني سالينا قلت له فوالا دابا 3 ans et demi الكونترا ديالي راه وي غادي نعطيوك هذا مي سيتي با سكو جي دوموندي. Mhm. الوغ لوسيان فافر ديجا قبل ما تعطى هاد لوفر الا قلت لك كانت باقا 6 موا على لا فان ديال لو كونترا ديالي. جو me rappelle bien قال لي عيط ليا قال لي طارق viens je vais te voir قال لي غادي c'est le seul à qui je vais donner une proposition قال لي Eh parce ben, que je veux que tu restes avec moi c'est le seul à qui je vais donner une proposition et surtout que معاه هو اللي ردني ميليو تيران تيب قال لي غادي ton ouais, poste c'est ici je t'aime bien au milieu. Je lui ai rendu service plusieurs fois. Il avait besoin de moi comme attaquant de pointe. Et carrément. j'ai joué comme attaquant de pointe. Ouais. Et j'ai marqué l'un de mes meilleurs buts comme attaquant de pointe. Et à l'époque, il y avait l'entraîneur de De l'équipe retourner. nationale suisse. Non, avant celui-là, il y Ah, avait un autre. ouais. Il y avait un autre. L'entraîneur de l'équipe nationale suisse à l'époque, il est décédé il y a, je pense, une année ou Mm. 2 ans, Kobe Koun. Après le match, il a dit je tiens à féliciter Lucien Favre d'avoir mettre Tariq Mais, comme attaquant de pointe. ah, super. Ce match-là, on a gagné 3-0 contre Neuchâtel Xamax, je me rappelle bien, et j'ai marqué l'un de mes meilleurs buts. Ah, super. Super. وهذاك لا بيرسون لوسيان فافر صراحه Ouais. عاوني Un grand بزاف monsieur. عاوني بزاف Grand عاوني monsieur. بزاف. Grand monsieur. Alors, هاد la photo هادي فين؟ هذه مع لو اف سي سيون هادي حتى من بعد وهادي؟ هذه من بعد هذه مع نوشاتل Xamax جوست ابخي اف سي سيون. Ah, d'accord, très bien. وكنت مشيت للغراسوبر زوريك جوست افون اونتر سيون و اونتر زوريك وسيون كنت مشيت لاف سي زوريك. هذه باقا مع اف سي زوريك. D'accord. جو D'accord. بونس هذه كونتر سيرفيت جنيف. Ça aussi c'est avec le FC Zurich. انا راني صابغ الشعر شويه شي هادي شي ربحة هادي ولا شي لا ربحة. انايا زين. كنت كان وقع لي واحد البروبليم مع un nouveau ديريكتور سبورتيف. كان جا هو ولونترينور وكانوا عندهم دي بروبليم مع الحداوي ومع فاش كان الحداوي في لوزان. كان هذاك لونترينور سميتو جورج بريغي كان ابارامون عنده دي بروبليم مع جا بغى يخرج فيا انا داك الشيء ديالو اللي بينو وبين بغى ينتقم مني. خلالك حداوي خلالك الملف ديالو. وما بيناتهم كانوا كيلعبوا في الميليو بجوج وعندهم مشاكل وانا ماني. الور تخيل بدا كيأمردوني صراحه دار معايا شي حوايج اللي ما مزيانينش لا هو لا لو ديريكتور سبورتيف. وانا درت داك الشيء انا ديال الحمقين. قلت الا بغاو يحمقوني هما انا غادي نحماق بخاطري نحماق انا بخاطري. جيت لهم واحد النهار صابغ راسي شتي داك لا فوتو داك الشعر ديال الدرا. عرفتي داك الشعر ديال الدرا داك الكبال اللي مايس هذاك. تخيل معايا طارق قلت لهم انا تسمعني؟ انا غنحمقكم. وي كنسمعك. قلتي الا بغيتي تحمقوني انا نحمقكم انا. تسمعك دابا. انا غنحمقكم. انا جاي فريمون قلت لي بغيت نوصل لهم ان ميساج كو انا راه جاي باش ندير سميتي وجاي باش نامبوزي راسي. هادشي ديالكم راه والو راه ما غادي يدخل ليا من هنا وغيخرج من الجهه الاخرى. بركني رومبلاسون لو بروميير ماتش. لو دوزيام ماتش كانوا لاعبين دخلني وقع واحد لو بروبليم في لا لين ديفونسيف دخلني. ربحنا هذاك لو ماتش جو بونس 4-1 ولا 4-0. سالينا الماتش. جا لو ديريكتور سبورتيف عندي قال لي يا طارق قال لي شوف صراحه انا راه كنت كنتفرج فيك قبل وكنتي كتعجبني وهذا جو سي با المدرب مالو معاك مي انا بحال عطاني دار معايا لابي. قلت لي شوف انايا جو ريسبكت لي شوا ديال لونترينور اون بلوس يلعبني ما يلعبنيش سي با غراف. انا غندير خدمتي وديك الساعه راه الا سي جو ميريت انني نلعب راه غادي نلعب. سي جو ميريت با جو ميريت با مي انا راه غادي نخدم خدمتي. اون توك بديت كنلعب تيتولير من هذاك الماتش. بديت كنلعب تيتولير. الور كتسمعني سي مراد؟ وي قرب شويه طارق. قرب هنا شويه مازال لا كاميرا. فوالا قرب مازال.
فوالا سير تفضل. Ouais. قلت لك الوغ مني لعبت هذاك لو ماتش بديت كنلعب تيتيلار. واحد الوقيته الديريكتور سبورتيف هضر مع البريزيدون قال لي شوف دازت واقيلا واحد 2 موا ولا هذا قال لي شوف il faut réagir parce que طارق راه c'est l'un de nos meilleurs joueurs mais l'entraîneur راه il est un peu raciste معاه. je sais pas pourquoi il faut كاريمون. réagir. زعما وصل لواحد لهذا et pourtant كنت دائما كان لي ماتش ديالي وهذا اوكي عمر ديري ما خلاش ليكيب ناسيونال ما دار معايا بزاف الحوايج والحمد لله اون فان كونت ولا كيجي عندي حتى هو وانا ما درت والو هذه وشوف انت عارف واش داك الشيء اللي كدير واش راه خدمتي كنت كنديرها دو توت فاسون اللي جمعني معاك هو التيران ملي كنخرجوا من التيران ما كنعرفك ما كتعرفني والحمد لله داز مشى بحالاته هو وجا لوسيان فافغ اللي دوزت معاه صراحه واحد الوقيته مانيفيك. مشيت لكراسوبر زوريخ سيتي لو كلوب ريفال بقيتي معاهم 2 ans. دوزت واحد طارق واحد 2 ans اللي مزيانه اتيل بوين كان عقل وي تفضل. سي مراد كتسمعني؟ وي تفضل. قلت لي دوزتي معاهم 2 ans. حتى هو دوزت معاهم واحد عامين مزيانه. واحد لو مافي في المور ديالي هو سيتي لو ديرني ماتش ديال الشامبيونا حنايا خصنا نربحوا ولا نتعادلوا باش نكونوا اوروبيان. دخلنا بدينا لو بروميير بدينا لي بروميير 5 مينوت لي بروميير 10 مينوت خاسرين 2-0. واحد لو ديفونسور سنترال دار لنا واحد دو بوغ تماركاو علينا 2 بوت. دار لونترينور دار لو شونجمون دخل ان اوتر ديفونسور. سبحان الله داك لو ماتش دوز ان ماتش اكسترا اوردينير. في لا 41 مينوت ماركيت لو 2-1 خرجنا لا ميطون دخلنا دوزيام ميطون ماركيت عطيت لو 2-2 et j'ai marqué le 3-2 في une action اللي غتبقى ميموريزي سميتو حتى الاخر. داروا معنا هما جاهم ان بينالتي في لا 90 مينوت ابارامون درنا ماتش نوت ودزنا اوروبيان الحمد لله بهذاك الماتش اللي ما غاديش ننساه بطبيعه الحال. سوبر. ابخي رجعتي مشيتي لسيون اف سي سيون. وي اكزاكتومون مشيت لاف سي سيون. اف سي سيون مالوغوزمون لعبت تقريبا واحد 4 ماتش سي مراد و جي اون فراكتور كي تي تري تري غراف فراكتور دو شوفي بلوس بيروني. بوحدي كنا لاعبين ان ماتش دوزنا لي 3 بروميير ماتش مزيانين ربحناهم ب3. لا تعادلنا لو بروميير ماتش وربحنا 3 ديال لي ماتش بارمي هذاك لو ديرني ماتش اللي غادي نتوعد فيه. هاد لي ماتش غادي نقول لك من بعد ديالاش هادي. الوغ قلت لك لو 4 ماتش لاعبينو رابحين 3-0 وغادي نوصل تلقى شي 13-12 ماتش في هاد لا تورني هادي. جو مغابيل بيان كنا لاعبين دوميسيل بقى 13 مينوت جات واحد لابال جي سي د لا ديجاجي وجي بيردو ديك لو بي دابوي ما كانتش واقفه مزيان وهبط بلوكور ديالي على لاشفي جي اكسبلوزي لاشفي لو بيروني وكل شيء. مشات لي عاوتاني واحد 6 موا مع لو اف سي سيون. كنتي ان بون كليون ديال الكيني. جي سوفر في هذيك حتى هي. مي الحمد لله كان دائما لا فولونتي. كان دائما لا فولونتي. كانت عندي 2 زون دو كونت. كتسمعني سي مراد؟ وي تنسمعك دابا. كيصلك الصوت. قلت لك فوالا دوزت واحد 6 موا اللي كانت صعيبه شويه ومني رجع لي شويه الامور ما مشاتش معايا
مزيان. رجعت بقى واقيلا واحد 4 ديال لي ماتش في وفي السالي لا هاد لا بيريود دو سيزون. بليسيور كيفاش تعامل معك لو كلوب؟ لا لا زعما صراحه البريزيدون سيتي هاد لو بريزيدون اللي قلت لك ديال الاف سي سيون سيتي عند ان جوور هز ليكيب كامله ووصل عليا 2 جور في ليطار. زعما كيلك شوز مانيفيك كيما في والله العظيم الا مانيفيك. même certains joueurs قالوا لي on comprend pas, il y avait un joueur brésilien qui s'est blessé juste avant où il a eu un problème de tendon d'Achille وهذا mais voilà on lui a il nous a pas imposé de venir le voir. alors جا هز الفرقه كامله وجا عندي ليطال شافوني الفرقه كامله وكان معنا هو ولونترينور وهذا سي كيلك شوز كي ما ça m'a énormément touché. وبيان سور من ملي رجعت لقيت لونترينور جديد تبدل لونترينور الامور ما مشاتش معاه مزيان وجي ديسيدي باش نمشي نبدل الكلوب. كانت عندي ان كونطرا ديال 2 ans هي فين بغيت نمشي. مشيت لكزاماكس مشيت لكزاماكس جي دوموندي هذا توني ديال نوشاتيل اكزاكتومون ديال نوشاتيل زاماكس. هذا فوتو مالا هاد لا فوتو هي اللي كنت ماركي داك لو بوت داك لو روتورني داك لو روتورني وهذاك اللي كان حدايا دابا هو دار ان سونتر سيتي ان سونتر كاتاستروفيك سي البالون لا ريبوندي جوست افون كو جو لا كونترول اي اون سورتون il me disait شفتي لا بال اللي عطيتك البالون واعر باش مارك وكان قلت لي راه تسطحتي كنضحك وكنقول له تبارك الله على لا باس ديالك اللي تي مانيفيك. الوغ هذا فوتو جوستومون كنشوفه وكنتفكر هذاك باقي هذاك لو جوور باقي كيلعب استيمور نو ماتنون مني تما باقي دابا كيلعب. سميتو شكون هو هذا الجوار؟ نوتزولو سي ان سويس تبارك الله عليه دار ان غراند كارير وباقي تبارك الله باقي كيلعب. لا تبارك الله شاري بلاصه هذاك والله ولد المدينه مشى لون ايكيب ديال يونغ بويز في لا كابيتال دوز جو بونس 2 سيزون ورجع للكلوب بريسك دوز لا كارير دار بحال طوتي بريسك سوف كو طوتي ما بدلش الفرقه. وباردون في هذا لا بيريود حيت دوزتي سيون نوشاتيل كزاماكس سي 2 ans رجعتي لسيون لا ديرنيير اني دونك tu as marqué 8 4 8 2 في هذا بيريود ما تلاقيتيش مع روبير مولر اللي كان جا ترينا هنا بالفريق الشباب المحمديه؟ لا مالوروزمون تلاقيت معاه واحد المره بازار في لايغوبور كنت غادي نجيب مدام وتا كيبان لي واقف تسلمت انا وياه اون سي شونجي النيميرو مي ابخي جو لي بيردو كان مشى ليا التليفون ومشى ليا حتى النيميرو ديالو مالوروزمون ما بقيناش تلاقينا. روبير تبارك الله عليه دوزنا الكارير زوينه بال بارتي من لا كارير ديالنا هنا في المحمديه. داك الشيء اللي كاين. الو علي بن جنوم دي طارق شهاب ودادي ورجاوي لا دبلوماسيه ديمودي والله مع انا شبابي انا شبابي داك الشيء اللي كاين. علي شوف علي علي يلاه جيتي واقيلا علي بن جلول هذا ودادي سي علي عزيز عليا الوداد والرجاء وانا ملي كنخدم بيان سور كان جو ريسبكت لو كلوب où je travaille j'étais toujours comme ça j'étais professionnel et je le resterai mais في القلب كاينه الشباب بيان سور اللي ما عمرنا غنساهاو على بروف سي مراد لا باز ديال لي مايو ديالي اللي حاط هنا هو شباب ديال لان منه انايا خرجت الحمد لله الحمد لله الحمد لله سولو شباب قال لك شوقي. شوقي طارق دوزتي دونك لا كارير ديالك بروفيسيونيل سا فيدير كو تو ايتي بيان ان سويس كان عاجبك الحال في سويسرا دونك تو تي ايتابلي مع عائلتك تو ايتي بيان الحمد لله. فان كارير ابخي تو ديسيدي ان ميم طون دو تو ريسيكلي وتبقى في الميدان ديال كره القدم. شنو كيف داز داك هذاك لو ريسيكلاج ديال ان جوور بروفيسيونيل؟ خويا مراد انا صراحه ملي كنت في الاف سي زوريخ في لا بروميير سيزون ديالي تما كان لو كابيتان ديكيب كيقول لي خاصك دير لي ديبلوم ديالك وهذا يفو بونسي. قلت لي شوف انا كنلعب الكره دابا ما باغي نعمر راسي بحال حاجه وكونتريرمون انا هذوك الناس لور ريكونفيرسيون اون افونس très jeune effectivement
وكيبريبار في لي ديبلوم ديالو. فوالا اكزاكت. قلت لها انا شوف انايا باغي نلعب الكره نسالي، ما بقيتش باغي نهضر على الكره، ما بغيتش نبقى نهضر على الكره. وسبحان الله ملي بديت غادي كنقرب لافان ديال لا كارير بديت كنقول ما يمكنش هذا الشيء كاع اللي تعلمته اللي راكمته يمشي خاوي. في 2007 2006 بغيت نبدا لا فورماسيون ديالي، هي فين تهرست في الاف سي سيون. فوالا جيتي اوبليجي باش نتسنى اون اني بلو تاغ باش نبدا لا فورماسيون ديالي. بديت في 2008. بيان سور انايا ليدي ديالي كانت هي انني ندير لي فورماسيون، ما عرفتش شنو غادي نكون من ندير لي فورماسيون ديالي. الا كنت اونترينور راه طون ميو، كنت ان ديريكتور تكنيك ولا ديريكتور سبورتيف طون ميو، لان غتكون عارف حتى كيفاش تهضر مع ان اونترينور، لانه كتكون انت داير لي فورماسيون ديالك. صح. ديكو غتعرف علاش غادي نهضر معاه، حيت ممكن لونترينور يهضر معايا وانا ما دايرش لي فورماسيون، ما غنعرفش نجاوب معاه. ومن ثم بدات الفكره ديال انني ندير لي ديبلوم ديالي. بيان سور بديت كوم تو الموند، بديت بلي كول دو فوت. وفي لا سويس راه ما كيعرفوكش لعاب ولا ماشي لعاب، شغلك هذاك تعرف فيه ودير لا فورماسيون ديالك. ضروري. دونك درتي لا فورماسيون بروميي ديبلوم. فوالا في 2007 2008 درت لو بروميي ديبلوم ديال ليكول دو فوت. ابخي درت لو سي جو بونس اون اني بلو تاغ درت لو سي بلس، لان في لا سويس عندهم دي ديبلوم فيدرو اللي كيديرهم اونتر لو سي و لو بي. كدير درت لو سي بلس، درت لو بي ويفا، وعاد درت من موراها لو بي بلس سي ان ديبلوم فيدرال اونترينور دو لا روديف. وعاد جيت هنايا نورمالمون كان خصني ناخذ ليكيفالون، لان كان سي حرمه الله والسي حميدو اللي كان نوجه ليه تحيه من هذا المنبر كانوا اتصلوا بيا السي حميدو صيفط لي ميساج مع افرير قال لي طارق عنده بي ويفا خصو يجي يدير اون سيمين باش نديروا ليه الميزانيفو بيان سور اون سيمين وغياخذ لو بي كاف ديالو. اور كو مني جيت كان سي حرمه الله وسي حميدو ما بقاوش في لا ديريكسيون تكنيك، وجيتي اوبليجي باش نعاود البي كاف. داكور. alors j'étais obligé باش ندير البيكاب. او ميم طون كنت كندير ديبلوم دو فوتبول ماناجر مع لا فيدراسيون ماروكان في لا بروموسيون الاولى اللي كان فيها عزيز بودربالة، نيبات، دميعي، خيري، حداوي، واحد المجموعه ديال الاخوان. هاد لا فوتو هادي صلاح الدين باسير، هاد لا فوتو هادي نهار الجيبيلي ما عرفتش كيفاش كنا كنهضروا، هو جا شي حد قال ندير لكم فوتو، هو يقول لي نيبت التلاميذ ديال الماناجر فوتبول غياخذوا لا فوتو اونصوم. اي سي ان اونور باش نكون مع هاد لي ليجوند ديال الفوتبول ماروكان، لانه بصح سي دي غران جوار اللي كيماركي لو فوتبول ماروكان واللي باقيين تبارك الله كيعطيو حتى لدابا. الحمد لله. وجيتي parmi eux في هذيك لا بروميير فورماسيون. الحمد لله. الحمد لله. الوغ ناخذ غير كيلكو كيسيون رابيدمون. سولو شباب رجاوي تاريخ شباب. الوغ علاش اللغه مولاي رشيد كاين يتخرجوا بليسانس برو انترينمون سبورتيف الوغ كو لا فيدراسيون كتقول لهم الوغ كو لا formation licence pro entraînement sportif à l'Institut Royal de Formation des Cadres راه شي حاجه دو سيريو اكثر من ديك فورماسيون ديال سيمانه alors c'est une longue question. تبيل موديست اي ايمابل على طريق موديست اي ايمابل. الحمد لله طريق ما متبدل، انا كيف ما عرفتو جو لي توجور كوني كوم سا الحمد لله. دونك بارك الله فيك. اسمح لي سي مراد une petite réponse على هذا. si j'ai bien compris la question ديال notre frère qui parlait de diplôme ديال l'institut مولاي رشيد. حنا راه on fait pas des formations ديال une semaine، راه كنديروا des formations ديال une année et demie. راه سي دي موديول كتخدم surtout la Suisse. راه سي دي جون كي déjà باش تدوز الدبلوم ديالك il faut faire un examen d'admission.
Et c'est pas comme ici que tu as un joueur, un entraîneur, il dit la Ah, candidature ديالو il est accepté. Non. تما كدير un examen d'admission وعاد si tu passes عاد كدير t'es accepté ouais, باش دير la ouais, formation ديالك des modules et des examens. C'est des tests ouais, déjà. L'examen d'admission, c'est des tests techniques, ouais, physiques et écrits. Alors, ouais. c'est Exact, vraiment exact. très, très strict Là, la là, c'est Suisse. très. Ah, C'est pas facile. بالنسبة للفورماسيون دو مانجمنت راه درنا تقريبا عام و8 شهور مع سي دي اس سونتر دو دروا اي ديكونومي ah, دو ليموج en France. ouais, وهذا لو سونتر دو دروا ديكونومي دار واحد لا كونفونسيون مع لا فيدراسيون ماروكان اي سيرتو كو هذا لو سونتر راه هو اللي خرج منه ouais, زيدان دار لو ديبلوم ديالو ديال ماناجر ouais, جينيرال دارها في هذا لو سونتر هذا. C'est ouais, un centre renommé où ça demande beaucoup de temps ouais, والانفستيسمون كيكون كبير ديال الوقت وديال ouais, بيان سور بزاف ديال الحوايج. ouais. Alors, critère, tu dois être joueur professionnel pour y accéder. Chani Majid, avec toutes ses connaissances, il faut qu'il travaille au Shabab car il faut bien profiter de son savoir. Voilà, donc quelques petites. Donc, ça a été les diplômes. تسمعني؟ وي دابا كنسمع. تسمعني؟ وي وي Alors, سمرات قلت لك les كنسمع. diplômes خديتيهم et bien sûr retour retour à la base. Oui, bien sûr. حنايا on se forme toujours. C'est le football راه بحر كبير والانسان شي واخا تاخذ الويفا برو الانسان خاصو يبقى دائما كيدير لا ميزاجور لان الكره غدا وكتطور بحال لا ميديسين بحال لا ميديسين خاص الانسان يبقى دائما اجور. وبطبيعه الحال انا باقي كندير لي فورماسيون ديالي داير ديجا حاط لا كونديداتور ديالي باش ندير لو ا pourquoi pas aller le plus loin possible selon les qualités bien Bien sûr. sûr. حنايا الا ما كانوش عندنا لي كاليتي باش ناخذوا الويفا برو ما ناخذوش. سي با لا فان دي Exact, موند. كل واحد exact. يمشي لو ماكسيموم كيخدم. وبيان سور كما قلت لك رجعت للمغرب باش ايفيكتيفمون بوغ ابورتي ان بلوس لو فوتبول ماروكان لان جو اريفي افيك لا ميثود كورفر كما Oui, عرف exact. سي مراد. Bien sûr. دخلتها للمغرب درت ان غران ايفور باش ندخلها باش نعاون في لا فورماسيون ديجا ديال لي جون جوار هنايا في المغرب. جافي بري كونتاكت مع لا فيدراسيون ماروكان مع لارغيت هذا جي توكي لي بورت باش Alors, ندخلوها. justement, طارق, هاد la méthode هادي اللي زعما qui a fait un gros fureur en Europe. علاش هنا au Maroc les gens n'ont pas été زعما à l'écoute c'est-à-dire de cette proposition اللي درتي وي انت. شوف دابا انا فاش هضرت مع ناصر لارغيت قال لي je Mhm. connais la méthode. J'étais invité par le même directeur de la méthode mais en Tunisie. Et ils ont vu que cette méthode a évolué. C'est vraiment, il a un grand potentiel effectivement dans la formation des jeunes joueurs. Et qu'apparemment, la proposition leader à Lyon, c'était un peu cher pour la fédération marocaine. وانا قلت لها على lettre قلت لها شوف انا جبت la méthode elle est entre vos mains. Vous pouvez l'utiliser. Il y a plein de manières باش نخدموا بها سواء نخدموا مع les formateurs لان دابا كما عارف لو غران بروبليم اللي عندنا سي مراد Ouais, هو في لا فورماسيون. لا فورماسيون ملي كنهضروا على لا فورماسيون كنهضروا على لي فورماتور. ما يمكنش تقول لي غادي تصاوب لا فورماسيون الا ما كانوش عندك دي فورماتور او نيفو. En ouais. plus de ça, il faut s'ouvrir à d'autres écoles. Ah, Il bien faut sûr. pas rester vraiment Ah, la méthode française. La méthode française c'est une bonne méthode, mais ouais. il faut s'ouvrir sur d'autres méthodes. Surtout que les caractéristiques ديال le joueur marocain راهم مختلفين على Ouais, الاوروبيه. راه الولد المغربي راه كيتزاد من كرشمو افيك ان بالون. exact. il aime le ballon, il aime les gestes Ouais, techniques, il aime et la méthode Corver il s'est basé sur le football, le foot de rue. Et c'est mm, ce que maintenant tous les écoles au monde ont compris que c'est la base du football, c'est la rue.
Alors, bien il sûr. faut juste structurer avec le football de rue Ouais. وتخدموا باش تعاون هاد لي جوار انهم يكون عندهم كتعطيهم Mm. ان ماكسيموم دو باجاج اوكي باش هادوك الوليدات يقدروا يبيف ريبوندر aux Mm. exigences اللي ولاو محطوطين دابا سيرتو كو لو Ah, فوتبول دابا ولا un football où il y a un problème de temps et d'espace. ouais, Et nous, on essaie vraiment de former des joueurs forts techniquement qui sont capables à trouver des solutions ou des quand ils solutions. sont Ouais. dans des situations difficiles. Et c'est, voilà, Mm. j'espère qu'ils vont comprendre. Maintenant, il y a des gens qui ont compris, ça c'est certes, parce que moi, la Hassaniyat Agadir, la première formation à la méthode Corva au formateur, je l'ai fait au Hassaniyat Agadir en 2016. Mhm. كان عندنا تقريبا la formation الجايه. alors هذا طارق اسمعني هنايا ما في سمعناش. المحمديه درنا. طارق وي وي طارق وي ما سمعناش هذا بارتي هذه وي كان ان بلوكاج سي تو وي بوفي ريبيتي سي تو بو ريبيتي عفاك. داكور. قلت لك لا بروميير فورماسيون اللي درناها حنايا في المغرب درناها مع حسنيه اكادير ايفيكتيفمون في 2016 وكانوا اه عندنا تقريبا 63 ايديكاتور اللي كونديدا اللي كانوا عندنا كلهم عجبهم الحال كلهم قال لك امتى غادي لان بصح لقاو لان فيها كتعطي ان غران باجاج للوليدات. درنا لا دوزيام فورماسيون درناها في المحمديه حتى هي كان فيها تقريبا واحد 40 ولا 45 كونديدا. جيتي اوفير باش نعاون اه بها لا فيديراسيون سون اوكا بروبليم. مانو حتى انا جي بريزونتي لو بروجي وخليتهم الا بغاوني راه بيان سور غادي يجيو عندي. كتسمعني سي مراد؟ وي وي تسمع كاين ليماج فيجي ولكن تسمعوا. طارق وي وي قلت لي على لا قلت ميثود دابا لك كومون سا سي قلت لي. تسمعني طارق؟ طارق génial Hassan, j'espère. Alors, entre-temps, je vais lire qu'il faut intégrer futsal et football de rue dans la formation des joueurs, même des séances pour seniors, sans oublier côté physique, technique et tactique dans toutes les catégories. Sinon, c'est ça, moi, j'ai eu une photo avec vous lors du match Raja Atlético de Madrid à Tanger, ouverture du terrain de Tanger. C'est pris à la photo, avec grand plaisir. Spot on, des explications concernant le sujet, les telles forces, c'est-à-dire que la formation et la compétence se prouvent sur le terrain. N'est-il pas préférable de se former au fur et à mesure de l'exercice dans une équipe de première et deuxième division? Bonsoir Thaler. Saad. Au Maroc, un scénario hors norme. On a fait des études à l'Institut royal de formation des cadres. Alors, après notre parcours, pour y travailler, on nous demande de passer par la fédération des C et B. Voilà, on va voir si Tariq. Voilà, voilà. Voilà, c'est Tariq. تسمعني؟ تسمعني؟ وي سي مراد اسمح لي ابارامون كان ان بروبليم دو كونيكسيون. وي Très bien. كنسمعك كتسمعني سي Oui. مراد؟ Ouais, توصلك تسمعك أنا. الصوت؟ Alors, c'est Abdelaziz الوغ Mesfioui. قلت لك C'est Morad, les lives toujours au top. Merci de nous faire oublier ce confinement. On est parti pour un second round. Eh oui, on est parti pour un temps additionnel aussi, effectivement. Voilà, donc, خلينا طارق قلت لي la méthode دابا tu en as parlé au niveau de la fédération, au niveau de l'équipe هنا وي du Shabab. وي وي كتسمعني سي تنسمعك l'image est figée. سي مراد Oui, تنسمعك. كتسمعني؟
très bien. تنسمعك. Alors, قلت لك voilà, j'ai présenté. اي دوماج كاين ان بوتي سوسي دو ريزو. Ouais, دابا كنسمعني. دابا تنسمعك. Ouais, très bien. قلت لك alors كاين درت لا بريزونطاسيون ديالي لا فيديراسيون فوالا خليتها عندهم. مون دوني كان مسيو لارغيت قال لي على اساس انه او كور ديال ملي كيديروا ديك لا فورماسيون ديال لي ريسبونسابل ولا لي ديريكتور دو سونتر دو فورماسيون سيتي بريفو كو جانترفيان باش ندير دي موديل وتما يشوفوا كاع لي جون اللي كي فون اتر انتريسي pouvoir intégrer هاد لا ميثود في لي سونتر دو فورماسيون باسكو حنايا ملي كنهضروا على انه كي بروفي. Hazard, c'est un joueur, c'est une formation de la méthode, à la méthode, il était formé à la méthode Corver. Cristiano Ronaldo, Manchester United, il est arrivé, quand il est arrivé, il était fort, même c'est Ferguson qui l'avait dit dans un interview, il avait dit que Cristiano, il est arrivé avec un grand potentiel, mais grâce à la méthode Corver, on a réussi à le faire perfectionner. Alors, c'est une méthode qui est prouvée. Je ne vois pas pourquoi il ne sera pas efficace ici au Maroc, alors que le Maghreb, les joueurs, ils sont forts techniquement. Il faut travailler sur les détails pour perfectionner les gestes. Et après, bien sûr, il faut mettre la technique au service du collectif. Ouais. Et c'est ce qu'on donne à nos joueurs. Et les résultats, حنايا كنا شفناهم عندنا ديجا في لانوريا تبارك الله. الوليدات اللي كانوا عندنا تما داروا دي سيري زوينين. Des joueurs qu'on a vu en train de progresser de jour en jour تبارك الله. Voilà, c'est dommage qu'on a dû arrêter avec le projet في لانوريا. مي راهم الدراري باقيين غاديين خدامين تما واخا انا ما بقيتش الدراري تبارك الله راهم خدامين تما. كما قلت لك on est passé à autre chose, mais la méthode Corver, il est toujours là, il est toujours à disposition, bien sûr. Alors, très grande carrière, ici d'une famille sportive. في طريق فوزيه مونجي قالت لك سي مراد فيقني الصباح بليز واخا لا صافي انا خصني اللي فيقني ديجا انا الصباح. طريق ما بقينا والو ولكن رابيدمون ليكسبيريونس ديال الحسنيه ديال كومون ان طونك ديريكتور سبورتيف كيفاش كانت؟ Alors, j'étais team manager في الحسنية ديال Agadir, mais en même temps, je faisais partie de le staff technique de الحسنية. C'est dommage qu'on n'a pas pu réussir avec l'exploit ou avec le rêve de la Coupe du Trône. Malheureusement, on est passé à ça de l'exploit, mais bon. C'était une très belle expérience. Je suis arrivé au mois de juillet, on était finaliste en mois de novembre. On a fait un parcours extraordinaire. J'ai vu des choses que certaines personnes, peut-être, ils avaient besoin de 3, 4, 5, même 10 ans pour pouvoir vivre une expérience de la CAF et en même temps la Coupe du Trône. C'était un groupe extraordinaire avec Abdelrahman Houasli, avec Yassir Rami, avec Bouftini, que je pense que je t'ai vu en train de faire passer des photos où Bouftini, c'était à la finale, où il était en train de pleurer et j'étais à côté de lui pour le consoler. Consoler. C'était quand même un peu dur, surtout après d'avoir mené au score, chacun qui goal, voilà, a de la photo a dit, c'était difficile. Mais sincèrement, alhamdoulilah, tu sais, quand tu es un ancien joueur, tu trouves toujours les mots pour faire remonter le moral. J'ai fait le tour sur 4 joueurs. Et sur les 4 joueurs, à chaque fois, il y avait quelqu'un qui était avant moi en train de les parler. Wallah, les 4 joueurs, je l'ai fait relever les 4. À chaque fois, j'étais vers j'ai discuté avec lui, j'ai dit des mots. Et parce que tu sens qu'est-ce qu'il ressent le joueur à ce moment-là.
Exact. Et tu trouves les mots pour le faire, voilà, le faire remonter le moral. Et j'ai réussi à faire bouger les 4 joueurs. Ou, subhanallah, j'ai gardé une bonne relation avec eux. C'est dommage qu'on soit loin avec cette Ouais. équipe qui pouvait faire beaucoup mieux de ce qu'il avait fait, ce qu'il avait réalisé avec le grand travail que M. Gamondé a effectué là-bas, que je tiens à le saluer. C'est un grand monsieur, c'est un grand entraîneur. Si on avait, ça c'était la demi-finale, je pense quart finale, ça c'était lors de quart finale à Marrakech contre Titan. On a fait un super match, un grand public qui était derrière, que je tiens à les saluer, à les remercier pour l'accueil, parce que الصراحه هذوك الناس ديال اكادير الجمهور ديالهم شفنا منه الخير، رحبوا بينا وكبروا بينا. والصراحه ميم مني مشيت لي ميساج اللي جاوني الوغ دوزت معاهم 5 6 mois même pas. Les messages اللي جاوني c'est des messages qui ont droit au cœur. Sincèrement, c'était une très belle expérience. Très belle expérience. Alhamdoulilah, comme tu as dit, voilà, on a gardé une bonne relation avec les gens là-bas et on a laissé. Alors, pour conclure, on peut dire à Tariq que le costume de directeur, de team manager te va bien. Donc, et je pense, Inch'Allah, que tu vas faire une carrière. Merci. Et je suis sûr que, Inch'Allah, les clubs marocains vont te suivre déjà de très près. وكاين هذا البوزوان هذا دو تيم ماناجر، ما تنهضروش على l'entraîneur، ما تنقولوش على الديريكتور سبورتيف، ولكن لو تيم ماناجر est très très important. C'est lui qui régule un peu, c'est lui هو اللي تيكون قراب للعابه، هو اللي تيكون le premier tampon بين l'entraîneur ou les joueurs, et parfois qui peut bien sûr éviter beaucoup de faux problèmes. عاوتاني مره اخرى تنقولها ونعاودها. طارق، انا جو te remercie sincèrement encore une fois، درتي معنا واحد 3 سوايع. وي طارق، بغيت تفوتني المناسبه بلا ما نشكر سي الدكتور زكريا بن عمور، لانه درت واحد الانفورماسيون معاهم في الكوتشينغ مونتال اللي بصح استفدت منها بزاف، واللي عاونتني باش نقاد شي افكار، لانه بصح ملي تكون ان جوار وكتخرج من هذا الكادر وكدوز ريسبونسابل، بيان سور كدير لو كوتشينغ مونتال مي بلا ما تعرف، بلا ما ترد البال، وربما ما كديروش، ولكن مني كوتشينغ مونتال سبورتيف مع الدكتور زكريا، بيان سور كانت استفاده زايده، ونيت في الخدمه ديالي كما قلتي باش دير داك لو ليا اونتر. كاين une petite coupure. كنتي كدير لو ليا اونتر لو جوار اي لا ديريكسيون. طارق، c'est Tariq. On va recouper, se redécouper encore une fois. Tariq. نعاودو نديرو سي طارق شهاب. Bad network, yes my friend. Ouais Zaz. Donc on était resté sur Zakaria. Docteur Zakaria, tu lui dois beaucoup parce que en fait un peu le quand tu dis le coaching mental, ou scientifiquement parlant, tu peux le maîtriser ou tu peux vraiment faire passer le message. Exactement. تماما c'est Morad. تماما. Tariq, merci beaucoup. Merci pour tout. دوزنا معك وقيتها vraiment formidable, 3 heures. Je te remercie. Bon courage et encore une fois, très bon parcours, Inch'Allah. شكرا خويا مراد، شكرا على الاستضافه ديالك، لانه سي ان اونور باش نكون مع اون بيرسون كوم توا اللي شرف ديجا المدينه المحمديه، واللي تبارك الله شرف الناس ديال الاذاعه في لافريك، ماشي غير في المغرب. سي مراد، سي ان اونور،
وخاصنا نعرفوا على اننا كل واحد فينا عنده واحد لو دوفوار اونفيغ الناس اللي وهذا لو ميليو هذا. خاص كل واحد فينا يدير ليفور. وكنت قلت ديك النهار على انه اكس جوور اكس جو با كوا راه سي با سوفيزون. il faut se former pour être efficace et pour donner ça. من الله اننا نكونوا نيفو ديال لي زاتوند ديال هاد الناس. وكنشكر كلشي الناس